شوفوا لغالب، إذا مفكر حالك كذبت على أهلك وصدقوك، هذا الحكي ما بيمشي علي، فاهم؟ كل شيء واضح ومكشوف قدامي. يا حبيبتي يا أمولة، مشان الله مشان الله فهميني، عم اقول لك عصابة وطلعت لي، هلا كنت عم بحكي السيرة عصابة وطلعت لي، ليش ما عم تصدقوني؟ ايه طيب، لا رضيت تروح على المخفر ولا رضيت تروح مع اخواتك مشان تدلهم على البناية، بقى شو قصتك؟ احكي قبل ما كركبك غالب. وطي صوتك مشان الله. ما بدي وطي صوتي. عم اقول لك اللي عندي حكيته، بدكم صدقوا صدقوا، ما بدكم تصطفلي. ايه لا سيدي، ما بدي اصطفل، وهذا الحكي بدك تحكيه وهلا كمان. لك عن شو بدي احكي؟ مشان الله فهميني فهميني يا امولة، عن شو بدي احكي؟ عم اقول لك عصابة عصابة عصابة، ليش ما عم تقتنعي انت تحديدا ليش؟ غالب، مو انا اللي ما بدي صدق، انت اللي مو ناوي تحكي، وهي الحارة كلها عرفت بقصتك، ولا نسيت انه شوكت افندي بيحكي قد اذاعة كاملة؟ بقى احكي وعليك الامان. غالب، شو هاد اللي سمعته من شوكت؟ لك ماما شو قصتكم؟ معقول بتصدقي البطيخ 17 شوكت وما بتصدقوني؟ شو بكون؟ شوف ابني، فيك تكذب على مرتك، فيك تكذب على رفقاتك، فيك تكذب على اخواتك، بس علي انا ما حذرت. انا امك ومربيتك وبعرفك قد كل العالم. هات لشوف، سمعني سمعني وشقيني، وبوعدك اذا حكيت الدغري رح سامحك. تفضل. ماما انا لعبت قمار، بس وحياة الله بشرفي انه ورطة، تورطت، كانت غلطة، ما حسيت حالي غير متورط. يا ويلي على قامتي، يا ويلي على قامتي، أنا شو عملت؟ شو ربيت؟ ليش الله عم بيعاقبني؟ لك شو عملت؟ هي كسرت لها قلبها لأمك، بسطت غراب البين؟ يا فرحتي، يا فرحتي فيك، يا فرحتي فيك، يا سواد وشي، يا سواد وجهي، يا سواد وشي قدام العالم، يا سواد وشي قدام الجيران. ماما على اساس جيراننا انظم يعني؟ خراس خراس ولا كلمة، عم تفهم؟ طيب مرت عمي هدي وطولي بالك، أكيد غالب ما كان بيقصد هالشي. يا عب الشوم عليك، يا عب الشوم عليك، لك تفو. انبسطت غالب أفندي؟ انبسطت؟ لك شو بدي أعمل؟ اعتذرت لها، شو أعمل غير هيك؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك.